السلام عليكم ومرحبا بكم إن شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة جيدة. نرحب بكم حبيباتي في فيديو جديد، روتين جديد من يوميات شهر رمضان المبارك. إن شاء الله ربي يقدرنا ويقدركم. على بالي الوقت راه يجري وبزاف فيكم سورتو لي يخدموا كلش ما يلقاوش وقت، يعني بزاف للبيت، للطبخ، وخاصة للأطفال اللي عندهم أطفال راهم في فترة اختبارات. ربي يقدرنا إن شاء الله كامل يا رب. قبل ما نبداو الفيديو تاع اليوم نقول لكم حبيباتي، انا راني نحاول ما يعني نحاول نحط لكم نهار بالنهار في رمضان، ما نغيبش عليكم بزاف، وانتم برك شجعوني بلايكاتكم حبيباتي. عبالكم هذا المشاهده اللي راهي ناقصه من لي جيم اللي ما كاش، يعني كل ما يكونوا لي جيم بزاف كل ما يكونوا الفيديوهات، يعني اليوتيوب رايح يقترحها اكثر للمشاهدين. نقول لكم حبيباتي، واذا حبيتوني نكون معكم طيلة شهر رمضان المبارك شجعوني باللايكات تاعكم، حفزوني هكا باش نتحفز اكثر. ونقول لكم حبيباتي يعطيكم الصحة على التشجيعات تاعكم. اي وحده كتبت لي كومونتير، باسكو لي كومونتير تاعكم نقراهم بالواحد، وكامل تعليقات ايجابيه ما شاء الله. نقول لكم يعطيكم الصحه وزيدوا شجعوني هكا باش نكون معكم يوميا. كيما شفتوني خملت الماعن اللي كنا مرفدناهمش في الليل، جيست تغسلوا هذا ما كان، رجعت كل حاجه في بلاصتها. وهنا جيت ندير الحميس كنت تشهيته لو بروميي جور ما درتوش، دونك اليوم قلت نديرو نشوي في الفلفل والحار. هاد الحار ماشي حاره بزاف، يعني ما جاش الحميس فريمون حار، جيست شويه برك. انا شوفوا نشوي هكا ومن بعد نقطعو، نقشرو بيان سور، نقيه مليح ونقطعو. تحبوا تقطعوه رقيق ولا شويه خشن؟ انا نديرو شويه خشن ماشي رقيق بزاف. ونحط له الطوماطيش مقطعه قطع صغيره مكعبات كيف كيف، نحطهم مع بعض في المقله. ما ندير لا زيت لا والو. الطوماطيش تطلق الماء، نخليها حتى تنشف كامل من الماء، ونحط لها زيت زيتون. دوك نشارك معكم الوصفه ان شاء الله. وهنا جيت ندير الطبق الرئيسي اليوم. حندير طاجين زيتون. شوفوا حنديرو بصدر الدجاج، نتوما اذا يحبوا افراد العائله تاعكم الكويس ديروه بالكويس يكون احسن، يعني تخلطوا بين صدر وبين الكويس. انا درت برك صدر وقطعته كما كنت تشوفوا قطع صغيره. انا كنت قبل ما نجمدو هذا الصدر كنت درت له شويه ملح وشويه فلفل كحل هكا باش ما يجينيش صامت. حطيته اولا يتقلى وحده في شويه زيت مع شويه سمن حتى تقلى مليح. ودرت له حبه بصل صغيره مع سنينات تاع الثوم، لازم البصل والثوم في الزيتون. وهنا رميت عود قرفه وحبيبه فلفل دريس وورقه عرند، خليهم يتقلاو بيان. شوفوا بهذه الطريقه حيجيكم بزاف بنين. درت ملحت غير شويه باسكو كان ديجا مالح. درت فلفل كحل ودرت تاني الكركم والزنجبيل، هادو هما لي زيبيس انا اللي نديرهم. وزدت شويه هذا الاحمر، شوفوا شويه برك تاع فلفل حار. فلفل حار يعني ما تكثروش بزاف، ماشي يغير اللون بزاف. دوك تشوفوا حيجي اللون تاعو بزاف هايل ويجيكم بزاف بنين. حنا باسكو نحبوا شويه هذيك تاع الحار. درت هنا كيما شفتوا رميت الزيتون تاعي اللي كنت خليته في الماء، يعني بات باش تنحالو كامل الملح، وقليت مليح. ومن بعد ضفت زروديه. شوفوا المبتدئات ديروا نفس كميه زيتون نفس كميه زروديه هكا باش يجيكم يعني طاجين زيتون الله الله بالطبع. بعدها هنا كي تقلى مليح ضفت ملعقه صغيره برك تاع الفارينه، ديروها في صفايه وصفيوها مليح من الفوق وخليوها تتقلى بضع دقائق ماشي بزاف. تقدروا ديروا الفارينه كيما تقدروا ديروا المايزينا. فوالا قليو مليح ومن بعد مرقوه بالماء يكون سخون. شوفوا بهذه الطريقه يجيكم طاجين زيتون عسل، يجيكم بزاف بنين. شوفوا انا درتو غير بالصدر وجاني بنين، وجات لاصوص ثقيله، جا بنين، يعني جا هايل. برك ذوقوا الزيتون تاعكم في الليل قبل ما ديروه في الماء، باسكو لازم ديروه في الليل في الماء، وتقعدوا تبدلوا له في الماء واحد دو تخوا فوا. ذوقوه الا صطوه مالح بزاف بقاو تبدلوا له في الماء. وما تكثروش الملح في الطاجين. وكاين زيتون ما يجيش مالح بزاف، يعني نتوما ونوع الزيتون تاعكم. غلقت عليه خليته يطيب. وهنا جيت ندير معكم المملحه تاع اليوم اللي يموتوا عليها ولادي. شوفوا درت هنا شويه تاع لا فيونداشي، وكان عندي غير شويه زدت معاه صدر دجاج رحيته. فوالا بعد ما تقلى مليح درت له شويه بصل ملح فلفل كحل هذا ما كان. بعد ما تقلى مليح حكمت زوج حبات بطاطا قطعتهم دي كوب صغار كيما راكم تشوفوا، قليتهم
وخلطهم مع هذاك اللحم المفروم. تقدروا ديروا الدجاج وحده واللحم وحده ولا تخلطوا كيما درت انا. بعد ما انسجمت مليح هذيك البطاطا مع اللحم، ضفت شويه تاع لا كريم فريش وشويه تاع الجبن الطري. شوفوا لا كريم فريش ديروا وخلطوا، شوفوا هكا النار مازالت شاعله شويه هكا وطفوا عليها. قلت لكم لا كريم فريش ديروا وشوفوا باسكو البطاطا كيما على بالكم تشرب، وحنا حبيناهم يجوا شويه متختخين، ما يجوش ناشفين. يعني لا فارس هذه ما تجيش ناشفه. فوالا انا ضفت كميه قليله، ومن بعد كي خليته برد زدت شويه تاع لا كريم فريش باش جاني الطري ومشمخ، والمملحات تاعنا ما يجوش ناشفين. فوالا هنا راني ندير في الفلان التحليه الاسطوريه تاع كامل الجزائريين، اكيد الفلان. شوفوا قد ما ديروا تحليات ما كاش كيما الفلان في رمضان. انا اليوم درت شوكو ودرت فاني، وبنتي البارح كانت دارت البروميي جور تاع رمضان، كنت بارطاجيت معكم دارت هذه التحليه. شوفوا بزاف قلتوا لي علاش ما وريتيها لناش. دارت ان بسكوي جينواز نورمال وشرباتو ودارتو في هاد لي فيغين، ودارت لا كريم او سيترون ومن بعد لا شونتي. هذا ما كان ماشي يعني حاجه صعيبه. شوفوا الزيتون هنا بعد ما فتحت عليه طاب الله نخليه برك يزيد يتجمر وينشف شويه من لاصوص. شفتوا اللون تاعو يعني مالغري درت له هذيك شويه تاع فلفل حار اللي اللون تاعو احمر، بصح ما جاش هذاك اللون يعني عفوا ما جاش لونه احمر يعني، ما جاتش صوص روج، جات كيما راكم تشوفوا لونها بزاف شباب. حطيته زدت حطيته يزيد يتجمر بيان، وكملت درت الفلون تاعي. هنا الفلفل تاعي كنت نقيته. شوفوا انا كنت حباته هكا مشوي، مشي في الفوغ، مشوي ديريكتومون على النار. جبت الطوماطيش ريحان قلت لكم نقشرها نقطعها، ما شاركتش معكم كلش باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف. نحط الطوماطيش مع الفلفل يتقلاو مليح حتى تنشف الطوماطيش بيان من الماء تاعها. ندير زيت زيتون، هذا واش ندير انا في الشليطه تاعي ولا الحميص. طاجين زيتون وجد ديروا له هكا كونتيتي الله تاع المعدنوس، ونخلوه لوقت التقديم. صدقوني بهذه الطريقه يجيكم طاجين زيتون بزاف بنين. والفلون تاعي بعد ما وجد فرغت هذاك الشوكو هنا في هذا المول الكبير. بالنسبه للفلان نستعمل كيما كامل الجزائريين نستعمل نواره في الشوكو، وفي الفاني نحب ربحه هذاك كراميلو يجي بزاف هايل. شوفوني وريت لكم هذه اللقطه تاع الطوماطيش مقطعه وفلفل، هذا ما كان نحطهم فوق النار حتى تنشف من الماء تاع الطوماطيش. فوالا ما ديرولهاش الزيت وما ديروش لي زيبيس ابار الملح، يجيكم واحد الحميص بزاف هايل. انا نحس كي نديروا لي زيبيس بزاف ما يجينيش شغل النكهه تاع الفلفل كامل تروح. فوالا رحت ندير فاني تاني شو الفلون تاع فاني كنت تشوفوا يد هنا يد لهيه. وهنا جيت نكمل المملحات ولا نوجد المملحات باش ندخلهم للفوغ. راح ندير هذوك لي ميني تاكوس اللي يجوا في المول، يجوا هكا واقفين دوك تشوفوا كيفاش نديرهم. يعني طريقه بزاف سهله، برك يكونوا عندكم ورق التورتيلا هذوك الحجم تاعهم الصغير. تجيبوا المول تاعكم تاع اللي يدخل الفوغ تدهنوه مليح بالزبده، وتجيبوا الخبز تاعكم تاع التورتيلا هذاك الصغير كيما راكم تشوفوا، تحطوا كميه تاع الحشو في الوسط. هذا الحشو يجي زاكي باسكو فيه البطاطا المقليه، يعني يجي فريمون زاكي. تقدروا تغيروا فيه كيما تحبوا، اوليو ديروا لا فياند هاشي تقدروا ديروا قلت لكم بولي هاشي يجي بزاف يعني هايل. تقدروا ديروا يعني واش ما ديروا في الطاكوس، الحشو اللي موالفين نديروه في الطاكوس ديروه في هذا المملحات تاعي، يعني نفس الحشو تبدلوا كيما تحبوا. تحبوا ديروها برك بايزون بالكبده تاع الدجاج مقطعه قطع صغيره، تحمروها مليح وتخلطوها مع لي فخيت ومن بعد تعمروا. يعني كل واحد يتبع الذوق تاعو، يتبع افراد العائله تاعو واش يحبوا ياكلوا. تعمروهم كامل حبيباتي بهذه الطريقه وترتبوهم وحده رايحه تحكم اختها كيما راكم تشوفوا. واذا كنتوا تعمروا فيهم وتفتحت لكم هكا كاش وحده نورمال كي تعمروها وتحطوها راح تشدها. وكي تكملوا تعمروا كامل المول تاعكم رايحين يتحكموا كامل مع بعضهم. فوالا برك ما شغل ما تلزوهمش بزاف عند بعضهم، خلوا شويه هكا على سباس باش كي يطيبوا لكم محمرين ومقرمشين حتى للداخل. وكي تكملوا تعمروهم كامل تزيدوا لهم شويه جبن مبشور من الفوق باش يعطي لهم شكل شباب.
واذا ما كانش متوفر عندكم الجبن المبشور تقدروا تزيدوا غير الجبن تاع المثلثات، تقطعوه هكا وتحطوه من الفوق باش يذوب عليهم ويعطي لهم شكل اشباب. فوالا، انا الحشو اللي قعد لي كامل زدته، يعني حاولت نشوف لي ماشي معمرين مليح، زدت لهم هكا باش ما يبقاليش كامل الحشو. زدت لهم جبن مبشور ودخلتهم للفرن. الفرن سخنوه مليح من قبل على 180 حتى ل 200 درجه. شعلوا له اولا من التحت، هذيك الزبده غير تذوب حتحمر هاد المملحات تري بيان من التحت، ومن بعد شعلوا له من الفوق وخلوه جوست يذوب هذاك الفرomاج ويمد واحد اللون هكا. طفوا عليه ودوك كي يكملوا يطيبوا راح نشارك معكم اكيد الشكل تاعهم. شوفوا اليوم كي كانوا كاينين هاد المملحات، وهاد مملحات مشبعه. ما جبتش من الكونجيلاتور البورك، يعني خليته. شفتوني انا لو بروميي جور وجدت كميه مليحه تاع بورك تاع 4 ايام ولا، بصح ماشي كل يوم نجبد. كي تكون مملحه هكا مليحه ما نجبدش معاها البورك. فوالا، شوفوا الحميص بعد ما نشف لي مليح من هذيك الماء، هذيك لاصوص كامل تاع الطوماطيش، هنا حطيته في الصحن التقديم ودرت له زيت زيتون. يعني ديروا كميه مليحه تاع زيت زيتون، يجي من اروع ما يكون. قلت لكم غير الملح، تكثروا له كامل لي زيبيس، تقعد النكهه تاع الفلفل الله الله، ويقعد لوغو بزاف بنين. نكهه الفلفل وزيت زيتون، هذا هو الحميص، ولا هذه هي الشليطه الجزائريه. وهنا الفلون تاعي فاني راه واجد، هذا تاع ربحه كراميلو، وانا نسيت ما درتش الكراميل على بالكم. الواحد كي يقرب المغرب ويبدا يعيا خلاص تولي تنسي حاجه وتجي ديري حاجه وما ديريهاش. المهم لي غامكا ما ديروش عليا، راهي كل وحده بشكل. جيت نفرغ لقيت هادو الكبار تاع الفخار لقيت فيهم محلبي، باسكو البارح درت المحلبي، والاخرين لقيت فيهم مازال الفلون، وكاين اللي فيهم تحليه في الفريجيدار. دونك فرغتو غير في اللي لقيتهم. فوالا، هنا المملحه تاعي واجده، شوفوا كيش تحمرت الله الله، والريحه اللي تمدها ما نحكي لكمش. شوفوا سورتو كي ديروها بالفيونداشي حتجيكم بنينه بزاف، يعني باش نكونوا صريحين، بالفيونداشي تجي بنينه على البولي. والبولي اذا تبلتوه مليح، عرفتوا كيفاش تبلوه مع هذيك البطاطا وكلش تاني، يجيكم بنين. كاين الناس اللي يحبوا البولي ويفضلوا البولي. هنا جيت ندير معكم شربات اللي نديرها تقريبا يوميا، ما تخطينيش. شوفوا نديرها يا اما صباح نوجدها يا اما اخر لحظه. برك الماء لازم يكون فريمون بارد، الماء اللي ديروا به اللي تخلطوا به. شوفوا قطعت حبه برك تاع البنان ماشي بزاف، وزدت درت لها شويه النكهه تاع البنان غير قطرات ماشي بزاف. عصرت هنا 4 حبات تاع القارص. شوفوا جاني نص كاس، بصح هاد الكاس راه كبيره فريمون كبير يعني يرفد بزاف. ضفتو مع هذاك البنان العطر تاع الموز، وضفت السكر. شوفوا ديروا نفس كميه العصير هي نفس كميه السكر، الكيله نفس الكيله، وتضربوا بيان بيان بالميكسور، يعني تخلطوا حتى يترحم مليح هذاك البنان. وفي هذه المرحله رايحين نضيفوا الماء. شوفوا الكيله اللي هنا درت المزهر، ما تنسوش المزهر باسكو يمدقوا بزاف هائل. الكيله اللي كيلتو بها جو ديروا 7 كيلات تاع الماء كيما قلت لكم يكون بارد، ولا وجدوها الصباح وخلوها. فوالا، رايحين تتحصلوا على شربات بزاف بنينه وتجيكم ثقيله، ماشي كيما كيديروا القارص وحده، تجيكم بزاف بزاف بنينه. ونسيت ما قلت لكمش حاجه، من الاحسن تصفيوها باسكو البنان فيه واحد الحبيبات هكا كحوله، من الاحسن تصفيوها باش تعطي لكم نتيجه هايله. وهنا حبيت نوري لكم هاد المملحات اللي دارتهم بنتي في الفيديو السابق، وحبيت ناكد لكم باللي الوصفه كيما عطيتها لكم باسكو كنت نسيت. يعني 200 غرام فارينه و100 غرام زبده طريه، زبده طريه مع 200 غرام فارينه، تخلطوها مليح. تزيدوا لها ان بو تاع الياغورت ناتور، صفار بيضه واحده، ملعقه صغيره تاع الملح، ملعقه صغيره تاع خميره الحلويات، تخلطوهم مليح وتلموا بالفارينه. يعني تكملوا تلموا بالفارينه حتى تحصلوا على عجينه. وبالنسبه لهذا الشكل راني وريته لكم بالتفصيل في الفيديو السابق، اللي ما شفتوش تعاود ترجع. والحشو حبيباتي ديروا كيما تحبوا على حسب واش متوفر عندكم في الدار.
فوالا. وهنا جيت للمسات الأخيرة حبيباتي. في الحق ماشي أنا اللي نوجد الطبلة، برك صورت لكم هاد اللقطة. بنتي هي اللي تحط الطبلة بيان سور، ويعني كل وحدة والمهمة تاعها في شهر رمضان. ميمسي راهم في الاختبارات، بصح ينظموا وقتهم برك، يعني كي ينظموا وقتهم يقدروا يعاونوا. كيما بنتي الكبيرة ما نكذبش عليكم راهي معايا في الكوزينة يعني يد بيد، وبنتي الصغيرة توجد الطابلة، يعني المهمة تاعها توجد الطابلة وممكن نكملوا. هما اللي يخملوا صراحة. انا كي نكمل جوست نريح هذاك الكاس تاع القهوة. على بالكم انا قهوة نوجد لهم ليهم لاتاي بيان سور للسهرة، وانا لازم القهوة لازم. شوفوا كي نكون نشرب في القهوة نشربها هكا في عقلي، وواحد ما يهدر معايا باش نستغلها بيان. ومن بعد كي نكمل القهوة ساهل. شكون كيما أنا مدمنة على القهوة، وهي اللي يتأثر بها عليها بزاف في رمضان. أنا لو كان يعطوني غير شرب قهوة برك نصوم لكم يومين متتاليين. أنا القهوة هي اللي تأثر فيا بزاف صراحة. قد ما نشربها في الليل ولا مع الفجر. ما أنا في السحور ما نقدرش ناكل بزاف، ولا مام القهوة ما نستبناش بزاف. نحب نشربها مع الصباح والشمس طالعة. الله الله. معليش حبيبتي ربي يقدرنا. في الاخير نقول لكم حاجه برك، ما تنسوش تدعيو للموتى تاعكم، موتاكم. ما تنسوش ثاني. هذا رمضان جانا اكيد صامت بلا عجوزتي، هذا اول رمضان بلا عجوزتي ربي يرحمها. دعيو لموتاكم ما تنسوهمش، ودعيو للمرضى. كاين بزاف عندهم مرضى في هذا رمضان، ندعيو لهم كامل ربي يشفيهم ويعافيهم وترجع لهم صحتهم ان شاء الله، يرجعوا لوليداتهم لاهلهم. ما تنسوش يعني المرضى والموتى، ادعيوا لهم كل يوم، كل ما تفكرتوا ادعيوا لهم. وما تنسوش بعضكم، يعني تدعوا مشي تدعوا غير لأنفسكم، ما تنسوش بعضكم، ادعوا لبعضكم. أي واحد يعني راه عنده ظرف ولا راه مهموم إن شاء الله ربي يفرج عليه في هذا رمضان إن شاء الله. وأي واحد عنده أي حاجة في قلبه إن شاء الله ربي يحققها له. بهذا حبيباتي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. نقول لكم تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف، صحة فطوركم. نتلاقاو في فيديو مقبل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.